بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله الحي القيوم يا أبد يا سند سبحان الله الحي القيوم يا كافي يا شافي سبحان الله الحي القيوم يا غافي يا معافي سبحان الله الحي القيوم يا ظاهر يا باطن سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان الله حي القيوم سبحان الله الحي القيوم يا لطيف يا خبير سبحان الله الحي القيوم يا طهور يا شكور سبحان الله الحي القيوم يا قادر يا مقتدر سبحان الله الحي القيوم يا بائث يا وارث سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم يا قاضي يا عادل سبحان الله الحي القيوم يا طالب يا غالب سبحان الله الحي القيوم يا نفاح يا مرتاح سبحان الله الحي القيوم يا فاصل يا واصل رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له إلها واحدا أحدا إلها واحدا ونحن له مخلصون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله وصلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحان الغني الرحمن يا واحد يا أحد يا مسبب الأسباب يا عفو يا غفور يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب سبحان الغني الرحمن يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب يا بصير يا زهير يا مسبب الأسباب سبحان الغني الرحمن يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا بارئ البريات وغافر الخطيات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكما
اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي وتجاوز عن سيئاتي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.